الآن أدعو نويد خان من الفصل الخامس لقاء الكلمات حول فكرة العلامة محمد إقبال عن فلسطين وحبه إياها، فليتفضل مشكورا. نويد خان. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. أيها الضيوف الكرام، موضوعنا اليوم هم فلسطين عند محمد إقبال. إن الشاعر الإسلامي والفيلسوف علامة محمد إقبال كان له مواقف حازمة نابعة من عقل ملأه الحب والمعرفة الدقيقة بحال العرب عامة وفلسطين خاصة، وتآمر الغرب بالمسلمين، وعلى رأسهم العرب باعتبارهم قلب العالم الإسلامي وأهوى أفئدة الأمة كلها. يقول رحمه الله: إنني أعتقد أن مستقبل الإسلام مرتبط بمستقبل العرب، ومستقبل العرب متوقف على اتحادهم، فيفوز المسلمون إذا اتحد العرب، ويجب علينا جميعا أن نصرف كل ما لدينا في إنجاز هذا الهدف، والله سبحانه وتعالى سوف يمنحون الفوز والنجاح. قال شاعرنا هذا الكلام في قدس الشريف الذي سافر إليه من الهند للمشاركة في المؤتمر الإسلامي العالمي في ديسمبر، وكانت معظم البلاد العربية تحت الاحتلال الأجنبي، وقد كانت النظر لاغتصاب اليهود لفلسطين تلوح في أفق بكل وضوح، وكان محمد إقبال رحمه الله منتبها للمؤامرة الغربية ولسذاجة بعض الذين يثقون في بريطانيا وفرنسا، حذرهم في شعر بليغ يخاطب به العربي المسلم: أيها الغافل، لماذا ترجو العطف والحنان من الإفرنجي الغاصب؟ ألا تدري أن قلب الصقر لا يدق لطائر يقع بين مخلبين؟ أيها الإخوة، لقد قضى محمد إقبال السنوات العشر الأخيرة من حياته يكشف المخططات الاستعمارية التي تستهدف المسلمين في كل مكان، وخاصة في فلسطين، فكان يرفع صوته بالتحذير من تلك المخططات. يقول رحمه الله في شعر: مرحى لحانات الفرنج فقد ملئت بهن زجاجها حلب، إن في فلسطين اليهود رجت فليأخذن إسباني العرب، للإنجليز مقاصد خفيت ما أن يراد الشهد والرطب. إنه يرد على الإنجليز الذين يزعمون أن لليهود حقا تاريخيا في فلسطين، بأن هذا المنطق أن يقتضي أن يأخذ العرب إسبانيا، فقد حكموها مدة 8 قرون وأقاموا بها حضارة راقعة نعم بها أصحاب الديانات المختلفة، وكان له اهتمام خاص بقضية فلسطين كمسألة عقدية جزء من دينه، لها عليه واجب النصرة والتضحية. يقول رحمه الله: إن المسلمين يستشهدون في فلسطين وتقتل نساؤهم وأطفالهم وتسفك دماؤهم في قدس التي فيه المسجد الأقصى الذي أسري إليه بالرسول صلى الله عليه وآله وسلم. والإسراء حقيقة دينية، لقد كانت الدول كلها تستذل اليهود ولم يكونوا يجدون ملجأ سوى الدول الإسلامية. أيها الإخوة، موضع المسجد الأقصى بكامله وقف لله تعالى في الشريعة الإسلامية، ولا يجوز امتلاكه لأحد إطلاقا، فدعوى اليهود بامتلاك جزء من المسجد الأقصى باطلة وغير شرعية من الناحية القانونية والتاريخية. وصدق محمد إقبال، فها هم اليهود لم يكتفوا بالتغلغل في مفاصل الحياة الغربية ولسذاجة بعض الذين وصدق محمد إقبال، فها هم اليهود لم يكتفوا بالتغلغل في مفاصل الحياة الغربية السياسية والمالية والفنية، بل سيطروا حتى على كنيسة نفسها، فصارت تعتذر لهم وتبرئهم من قتل السيد مسيح وتزايد عن باطلهم. يقول رحمه الله: لا يزال الزمان يسلى بنار، لم تزل في حشاك دون خمود، لا دواء بنند أو جنوه، فوريد الفرنج بكف اليهود، ومن الرق للشعوب نجاه، قوة الذات وازدهار الوجود. إنه مسلم ينظر إلى قضية فلسطين كمسألة عقدية هي جزء من دينه، لها عليه واجب النصرة والتضحية. والسلام.